سلام بنات، مرحبا بكم عندي في ماشين ديجا دي زد. ان شاء الله تكونوا كاع ملاح وتكونوا كاع غايه. جبت لكم une nouvelle فيديو اللي هي ما بروميير اكسبيريونس مع جوميا. مي افون دو كومونسي سيت فيديو بغيت نقول لكم لي في عندي بيل سيربريز. كملوا معايا لا فيديو حتى لا فان دوك تشوفوها. Jumia, c'est un premier site, d'après Mme Kesby, le premier site de vente en ligne en Algérie. On a trois services, on a un service e-commerce, on a un service food, on a un service travel, اللي هو voyage. La procédure elle est simple, c'est très simple. Vous validez la commande, بعد ما تفاليدي la commande يجيبوها لك للدار وتخلصي كاش. هذا ما كان. بغيت نقول لكم انا درت هاد اكسبيريونس مي كانت بلاك فريداي. بغيت نسييها من كانوا دايرين بلاك فريداي. دوك نوريكم كاع لي برودوي جبتهم. شريت غير 3 برودوي، ما بغيتش نكثر باسكو سي بروميير اكسبيريونس، ما بغيتش نجيب بزاف صوالح. بغيت الاول نسيي ونشوف اللي عجبتني نعاود نشري عليهم. Le premier article اللي كومونتيته من عند جوميا اللي كنديرها ببرومو باسكو بلاك فريداي، سي لي بانسو تاع ELF. هادو لي بانسو 11 بانسو تاع ELF. اسكو سي لا فري مارك ELF ولا نو؟ ما نقدرش نقول لكم على باليش باسكو نجي جامي اشتي ELF باش نقول لكم اسكو سي لا فري مارك، اسكو سي لوريجينال ولا ايميتاسيون. هما حاطين في السيت تاعهم باللي لي مارك اوثنتيك باللي ما يبيعوش ايميتاسيون. ابخي جو سي با فاصون انا شريته 1350 دينار لما مانيش غلطه. كونفيرمي لكم نعاود نكتبها لكم في لا بار دانفو. شريته 1350 دينار، مي كان برومو. البري تاعه ماشي هذا، كانوا دايرينه برومو. فيه 11 بانسو، فيه بانسو تاع فون دو تان بودر، فون تاع ليكيد، تاع الكونتورينغ، تاع الايلايتر، في كل شيء. مي حاجه اللي ما عجبتنيش لي فيه سكو مي جاتني لا بواط جاتني بريسك تحسب كانت عندهم في قرن زماره. مش با انايا لا بواط ديجا كانت مسريكه اون ديري مقطعه هكا. ما عجبتنيش هاد الحاجه، هذا لو بوين اللي ما عجبنيش. وكانوا مغبرين، صديق لا بواط من حليتهم. لا بواط هاي اللي نوريكم فيها لا بوسيير. جو با انا ما فهمتش علاه تخلي الشك. قلت بالك هنايا مستعملينهم ما يعاودوا يبيعوا فيهم. لا بوسيير بارتو، لومبالاج صديق لا بواط كرفسها ما فهمتش. دوك نوريكم هايا بانسو هذا ضربت صباعي فيه طلقت لا بوسيير. دايش لي بانسو ماشي هكا. توت فاصون ها ولا توت فاصون انا غادي نغسلهم افون نستعملهم باسكو خفت. قلت انا بالك صافي لونطرا عنهم وانا نديرهم ديريكتومون. نو، غادي نغسلهم عادك نستعملهم. ابار سا هادو لي دو بوين نيجاتيف. ابار سا ما نقدرش نقول لكم اسكو ملاح ولا لا باسكو اللي غنستعملهم. ابخي نقول لكم في الانستغرام الى عجبوني، سيدير كون جابليك فون دو تان ولا الكونتورينغ ولا اي حاجه البرونزر ولا دوك نقول لكم اسكو فريمون عجبوني ولا لا. هما معروفين بلي الاف ملاح، معروفه على الاف بلي رخيصه ومليحه. سيدير جايه جوغ كيما فلورما كيما جولدن روز. هذا فد لي بخي نورمالمون. تواسون انا غادي تنسيهم نقول لكم، ما نبقاش نقول لكم اسكو مليح ولا ماشي مليح. عجبوني سيدير باش تم عجبوني. اون بليس ماشي غاليين، 1350 دينار. دي فوا تشري ان سول بانسو يتقام لك هاد لو بري. انايا شيتا بري برومو. ودوك نوري لكم، دوك نحطكم بليتو في لابار دانفو شحال كان البري تاعه وشحال شريته بيان سور. ابار سيدير ابار كي لقيتهم مغبرين ولا بواط ما كانش بيان. سي لا بواط مخسره. هما بالو لي ملاح باسكو مي قعدت نتوشي في صدق في هذوك جوغ لي بوال هذوك جاي سوبل، ما جايينيش قاصحين. صدق مي قعدت ندير في هكا في يدي ما جاييش قاصحين.
توت فاسون غادي نعاود نغسلهم، غادي نغسلهم، مي نغسلهم يبانوا الا طاروا ما طاروش، باسكو جينيرالمون بيرسون ما يكونش لا بون كاليتي، مي تغسليه يخسر. انا الا غسلتهم قبل ما نستعملهم غادي نغسلهم، الا غسلتهم وخسروا لي سي باسكو سو ني با لا فري الاف. هذه هي. دوك انا ما نقدرش نقول اسكو سي لوريجينال ولا لا، اسكو ايميتاسيون ولا لا، ما نقدرش نقول لكم. الا تعرفوا لي بري تاع الاف لي موفريش الاف يقولوا لنا هكا باش نعرفوا اسكو سي دي فري الاف ولا لا، باسكو هما جومي يقول لك بلي حنا ما نبيعوش ايميتاسيون، ما يبيعوش ايميتاسيون، يبيعوا كو لا مارك، ما يبيعوش ايميتاسيون. في لا كوموند كاع في لي 3 برودوي اللي شريتهم من عند جوميا، هذه هي الكود كور تاعي. بوركوا نقول لكم علاه. الحاجه الاولى باسكو برودوي تاع بروس هذه ديجا كانت عجبتني، ومن خرجت نهار الاول خرجت شويه غاليه وما شريتهاش، قعدت توجور في خاطري. وحاجه الزوجه شريتها موان شير باسكو شريتها في لي ماغازان 1000 دينار 1200 حتى 1400 1500. انا ما شريتهاش غاليه باسكو كانوا دايرين بلاك فريداي، هما كانوا حاطينها 1000 دينار ومن داروها بروموسيون شريتها 650 دينار. شريتهاش غاليه 650 دينار ماشي غاليه، وعجبتني فيها 5 صوالح 5 اون تقدر ديري بها 5 شوز، ما ديريش بها غير نيتواياج. هي كاتبين بروس نيتوايون دو فيزاج، مي ما غاديش غير ديري بها فيزاج، دايرين لي زيماج هنايا فيزاج لي بيي دي فيزاج، دايرين ميم لي مان، تقدري ميم ديري نيتواياج بروفون تاع يديك ورجليك ولو فيزاج تاعك. عجبتني فيها 5 شوز و دالي صح على كولر تاعي شابه بلون روز. ملي عجبتني سي لي تيت، صدق شاك تيت بس سيتهمش مازال ما استعملتها، مي قعدت نخرف فيهم ملاح، صدق بارابور لو بري تاعها كوميم الي بيان. هي سي فري ما تعمرلكش العين، صدق ملي تشوفيها لي تو بوتيت ماشي كبيره، ما تعمرلكش العين، مي انا عجبتني باسكو صغيره، باسكو سي براتيك، وثاني ما فيهاش صدق لو فيل، ما دايريش لو فيل. ملي حاجه عجبتني بزاف سي لي تيت، وثاني باسكو لو فيل كيما قلت لكم ما فيهاش، فيها لي بيس، صدق الوالو اللي خرجوا كانوا فيهم لو فيل. هما لي بيل ديريهم تماك، دي تاعك باس تاع لي بيل واستعمليها خمد يكون فيها لو فيل، تكون فدوش طيح لك كابابل ضربك الضوء ولا. وهادو لي 5 كل وحده وشاف فيها، صدق انا فيها 5 صح، كاين لي 3 يتشابهوا، مي كاينه وحده لي ديفيرونت، وحده سبيسيال تاع جورالي تتلمي بها لي زونغ ولا ديري ميم ديري بها صدق لو طالون صح. هادو سي دي بروس جو بونس، وحده بروس تاع لي بيي ووحده تاع الفيزاج، باسكو وحده جايه شويه قاصحه، هذه جات شويه مزيره قاصحه، والاخرين جاي شويه طريين، جو بونس طريين هادو تاع لو فيزاج، والاخرى تاع لو بيي. صدق فيها 3 بروس، وحده سوب وحده شويه وحده فريمون زعما مزيره. وسينو انا اللي عجبتني بزاف ماشي هادو قد ما هذيك لا ديرنيير اللي عجبتني اللي فيها سبيسيال تاع الماساج، ديري فيها الماساج الفيزاج تاعك، هذه فريمون توب، جايه مدوره وهي جايه فيها 4 تاع لي بول. هذوك لي بول اللي بديريهم انا مازال ما سيتها، بصح حابين دخلت اليوتيوب قعدت نشوف شغل تصدق دير لك لا سيركيلاسيون سون في وجهك، تصدق بغيت تقعد ديري بها وجهك هكا تحسي باللي بيان، صدق تحسي حاجه بيان في لو فيزاج تاعك. ابخي انا ما قدرتش نقول لكم طونك ما استعملتهاش، انا يسوفي نستعملها ونسيي ونقول لكم لا مليحه ولا لا. ابخي انا با شير 650 دينار كاع لا ماشي بيان، وكاع هذه هي اللي قلت لكم جوغاني تلمي بها لو طالون تاع لا بور تاع لو طالون تاع لو بيي، والاخرى لا 5 هي اللي قلت لكم اللي دير بها الماساج فيزاج. كيما قلت لكم انا ما شريتهاش غاليه، صدق انايا كاع لما فريمون ماشي بيان وماشي مليحه ما غاديش تغيظني باسكو ما شريتهاش غاليه، ونستعملها ما غاديش نقيسها، صدق كاع ماشي فريمون افيكاس ما غاديش نقيسها، لو كان نقي بها غير لو فيزاج تاعي وما نقيسهاش.
ماشي كيما دي بروس هذوك تاع لا مارك براند اللي فريمون غاليين ودغيا كاينه ماشي مليحه باسكو براند يلحقوا حتى 8000 دينار 9000 دينار. هذه ماشي 8000 دينار ماشي 9000 هذه 650 دينار. هذه اللي قلت لك تاع قلت لكم تاع لو فيزاج دير بها المساج لو فيزاج تاعك ما تغيظنيش كيما قلت لكم ماشي غاليه 650 دينار صدقت الي بيان اوكي اني با بيان معليش توت فاسون غادي نقول لكم في الانستا الا فريمون عجبتني ولا لا ماشي دروك وما ندير بها 2 فوا 3 فوا حتى 4 فوا ونشوف ونستعمل كاع لي تيت ونقول لكم اسكو كاع لي تيت مليح ولا لا. مي سكو جيات هذاك تاع لو مساج باسكو بزاف في يوتيوب شفتهم هضروا عليه قالوا مليح. لا مارك هذه ما على باليش هي لا مارك ما حاطيش لا مارك مي كاين بليزيور يتشابهوا بليزيور لو ميم. هذه جات وحدها جات سيباري على الاخرين مي جات وحدها في ساشي مي لو ساشي كان على الانتيريور في لو غران ساشي سادير هذاك لو غران ساشي اللي جا فيه بانسو لي بانسو تاع الاف وجاو فيه لا بروس هي جات لي الداخل مي على الانتيريور مي بالساشي تاعها مبلع. انا جي في لي 3 برودوي كوم تاع لي 3 برودوي مي درتهم في ميم جور ميم اور مي هذه درتها وحدها والاخر درتهم وحدهم. هذه انا اللي شريتها هذه عيطوا لها موس دو لي في دير لا موس بور لو لي يخدموها على يديروا بها كابوتشينو صدق ديري بها كابوتشينو مي انا ما كومونديتهاش على جال كابوتشينو باسكو انا ما نبغيش كابوتشينو ما نشربش قهوه وما نشربش كابوتشينو انا بغيت ندير بها الحليب باش ندير كاكاو ولا شوكولا. دايرين باللي هي دير مام الحبه دير لا موس تاع لي زو دير لا موس تاع لي جو صدق في بزاف زعما دير بزاف صوالح. لو بري تاعها elle coûte 29000 ولا 28000 de toute façon غادي نحط لكم لو بري تاعها في لا بار دانفو لو بري تاعها شحال ولا كانت برومو نقول لكم شحال كانت وشحال ردوها هكا باش تعرفوا. مي انا شفت برا لو بري تاعها برا سي 35000 كل واحد شحال يبيعها شاك ماغازان شحال يبيعها لقيتها 40000 لقيتها 35000 لقيتها حتى 500 دينار سيتر 50000 مي هما انا شفت عليهم 29000 مي جي بيان في كومونديتها وحدها باسكو تخيلي لو بري تاعها 30000 و ترونسبور 600 دينار سيتر دو بريفيرونس مي تشرو كلشي اونصومبل باش تخلصوا. لا مارك سي اوس لايف ما نعرفهاش لا مارك انايا تخدم لي بيل لي بيل ماشي تاع تيليكوموند صغار مي لي بيل كبار لا كولور بعثوا لي فير بيستاش باسكو جو بونس كاين لا سول كولور هي فير بيستاش. غادي نسيها لي في ولا عجبتني غادي نقول لكم في الانستغرام مليحه ولا ما عجبتنيش تاني كاينه غير هكا تابوي تمشى تعاود تهودي تعاود تحبس. لو فوي ما معمرليش عينيا لو فوي لي تو بوتي قد صبعي صغير بزاف. المهم انا غادي نسيي بها عجبتني نقول لكم ما عجبتنيش تاني غادي نقول لكم لا سي فريمون تستاهل تشريها ولا لا. تواسون انا ما غاش تغيضي الا ما استقاتش ما تغيضي باسكو البري تاعها ماشي غالي 30000 ما تغيضنيش الا ماشي مليحه. Les filles, هذه هي la surprise كيما كتشوفوا c'est un concours c'est-à-dire je voulais gâter mes abonnés un concours c'est le premier concours تاعي في la chaîne تاعي يوتيوب وفي الكونت انستغرام. chaque fille ان شاء الله اللي غادي يربحوا لي غانيونت يوغا 3 غانيونت chaque fille تربح هذا الديودورون تاع فينوس لو فيولي اللي انا يعجبني بزاف صدق شريت لكم لي تروك كيما انا يعجبوني كيما شي روحي. هاد لا باليت تاع روبي روز اللي تعجبني تاني بزاف سي لا ديب تاع مايبلين كاينه في لو نوار وكاينه في البيج انا تعجبني في البيج هادي بستيليش درت ان سواتش في مع لا فان تشوفوه. وثاني جيل نيتوايون دو فينوس هذا ثاني شباب كونكومبر انا بغيت نشيكم الغوز مي ما لقيتش الغوز مي الفيغ ثاني لي بيان هادو عليه بزاف في الانستا و 3 فيرني روج. pourquoi فيرني روج لا مارك بيوفي باسكو ما كاش اون فام دون لو موند ما تبغيش فيرني روج. هادو هما لي كادو لي في دروك في لي كونديسيون سي سامبل
حاجه الاولى بغيت نقول لكم علاه درت هذا الكونكور بور فو ريميرسي اللي راهم تتبعوني في الانستغرام ويتبعوني في اليوتيوب. راكم بلوس دو 1000 ابوني في الانستغرام و بلوس دو 70 ابوني في اليوتيوب وراكم تتبعوني راكم دايرين فيا كونفيونس وزاد فيدال سادير سا متوش انايا وبغيت ندير لكم هذا الكونكور بور فو ريميرسي. لو كونكور ان شاء الله ne sera pas le dernier ان شاء الله. chaque fois ندير لكم chaque fois نقلشكم. لو كونكور اي سامبل تكوني ابوني في لا شين تاعي يوتيوب بيان سور تكوني ابوني في الكونت انستغرام تاعي وتكوني ابوني في الكونت انستغرام تاع لا فرانشي تاعي دوك نحطها لكم في لا بار دانفو كلشي نحطها لكم في لا بار دانفو وطاغي 3 كوبين في الكونت انستغرام تاعك دوك نحطها هاد لا فوتو نحطها في الكونت تاعي انستغرام وطاغي 3 كوبين ودخل وهنايا في لا فيديو خلي لي ان كومونتير لا ولايه تاعك ولو نوم تاعك تاع انستغرام. هذا هو السواتش اللي فيه تاع لا باليت روبي روز علاه لا ولايه باسكو جو فو فير غاني 3 في دو 3 ولايه ديفيرونس باش باغي يربحوا 3 في وحده شاك ولايه نربح وحده ان شاء الله. وهذا ما كان نقول لكم باي باي لي في لا بروشين ان شاء الله. وما تنسوش بيان سور ابوني في لاشين تاعي الا ماكش ابونيه و ابوني في الكونت انستغرام تاعي وديري لي جيم وديري لي كومونتير. وهذا ما كان باي باي.